اولاد عمي جيتكم والله. بكير بكير بنعمل بكير. لك مين بنعمل بحاكي شغل يعني، جبنا الكمبيوتر بدنا نطالع حقه. ها تمام، طفي طفي. طيب تمام، اعطيني كتم يا غبي، اعطيني كتم، ما بصير. لك انا مبالي ما انا بدك نسيان هون انه فاتح ربع المايك. ساعة 5 دقائق. بالعكس رحت ريفتكم انا يعني، ها ولا دوري نسيتوا؟ طلع عندي ايمن. زين زين لعندي ايها. زين زين، تعال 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 تعال. اجاك عليك. لك شو عم تحكي ابن عمي؟ لك شو عم تحكي انت؟ اه لازم يحطوا لي تمثال هون بنص لفك. هلا بعت لك. بس ما معي loot يا كلب. تروح تلحقني بوتات مو لك. انا بدي اسوي الساعة اديني. شلون هي ولو؟ بطت حدا ولا بهرب؟ كي عندك يا عندك شو اسمه عندك يا شو بتلاقيه مع فارس، الفراشة. شلون ما يعطوك ضربت هيك فارس؟ سجرة. بس ما عم تشتغل عندي يعني، إلا شو اسمه مواقع، بس وين ما بعرف. تعال يا تعال معي revive تعال. بس بالفلا بالفلا كلياتنا فارس. معنا revive، خيا تعالوا. فارس ما معه. أربع كلات ما كفوني، يلا. شو أربع كلات الله. كوكو ايها. بس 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 بس. شرفك يا زلمة ارجع. هاي ها؟ لك وين رايح؟ شد عرصة يا زلمة، شد عرصة. ليه خلانا برا ال zone؟ انهزم. ما بعرف هداك. كو عندي هون. Watch out! بعد ايام قم في عالم. بدي الفراشة تعبي. واحد واحد واحد. خلص رجع فارس. هذا هو محمد. ايه ده. I'm إيه، recalling a teammate. هذا اقول لك ده. تعال تعال. شلتوا ايها. معه ام ها. ايش هذا مدوخ اقسم بالله. ايمن وين رح تروح ايمن؟ فارس انتقلت بالزرع على نحن هنيك. نحن ايهم قدامي. بس خليني العب zone معلش. تعال فارس استلموا تعال الجبل، العب. استلموا الجبل. العب معي العب معي. على البيوت انا شو صوت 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 صوت. صوت الواحد يا اخي، صوت صوت صوت. حماد. فارس. Awesome. We are number one. قدامي.